شايف حد قصادي. السلام عليكم يا فندم. انت من امتى بتدخن؟ المؤاخذة يا باشا. وعصبي كده ليه؟ عصبي كده ليه؟ ابدا يا باشا. كل ما هنالك ان انا ضابط شرطة مرقط اتدبحت قدام عينيه ووقف زيل معرفش يعمل حاجة. ادي كل الحكاية. حسام انا مقدر موقفك وفعلا عايز اساعدك. ساعدتك عايز تساعدني يبقى تستعجل اذن النيابه وتؤمر معاليك باقتحام الاماكن دي. ايه الاماكن دي؟ دي الاماكن اللي احتمال يبقى مستخبى فيها دياب ابن منصور البطاش. عملت تحريات على الاماكن دي قبل ما اقتحمها؟ من غير تحريات يا باشا انا متاكد من اللي بقوله. متاكد؟ ده كلام يا حسام. انت عارف ان احنا بنشتغل بالطريقه دي؟ يا فندم انا مش ضابط شرطه بيجيب حق دوله. انا بني ادم مذبوح، مذبوح يا باشا. وجرحي بينزف ومش هيهدى لي بال غير لما اخد حق مراتي من اللي ذبحوها بسكينه تلمع قدام عيني. حسام روح دلوقتي وهدى اعصابك وسيبنا نشوف شغلنا. مش هرتاح يا فندم ولا هيهدى لي بال غير لما اخد حقي، ولو ما خدتوش بالقانون سامحني هاخده بايدي. حسام ما تنساش انك ضابط شرطه والمفروض تحافظ على القانون مش تكسره. والعداله البطيئه ظلم، العداله البطيئه ظلم وربنا ما يرضاش بكده. ومش هستنى لما تجيبوا لي حقي ده، لو عرفتوا تجيبوه يا باشا. انا مش هحاسبك دلوقتي لاني مشفق عليك. انا مش عايز حد يشفق عليا ولا عايز اصعب على حد ولا حد يعطف عليا. انا عايز حق مراتي يا فندم والا قسما بالله هاخده بايدي. حسام انا بعاملك لغايه دلوقتي كابني، ارجوك ما تضطرنيش ان انا عاملك رسمي. حاضر يا فندم. سيادة المقدم ما تنساش انك بتكلم لواء. وسعادتك ما تنساش انك بتكلم بني ادم. تمام سعادتك. الا قول يا كبير. ايوه يا دكتور. ايه ده اللي هنلاقوه في البحر ده كله؟ صب اصبر يا بيه. منوره يا ست حكمت. ايه نورك يا طاهر. سايبنا وقاعد لوحدك ليه؟ انا مش لوحدي. طب يا حبيبي تعالى اقعد مع ماما ومحمد عشان نبقى مطمنين عليك. متقلقيش عليا يا شاهين، انا كويس. ايه حسام السجاير دي كلها؟ وايه الدخان اللي انت عايش فيه ده؟ حرام عليك صحتك. كده احسن كتير. حسام انا مقدره حزنك ومشاعرك على سلمى الله يرحمها، وعارفه انت كنت بتحبها قد ايه. وانا كمان سلمى كان بالنسبه لي صاحبتي
ومرات اخويا واخت جوزي، ربنا وحده اللي يعلم انا موجوعه عشانها قد ايه. عشان خاطري يا حسين، عشان خاطري ما توجعش قلبنا، ما هي بقى المصيبه مصيبتنا كلنا مش مصيبتك لوحدك. لو بتحبني تعالى اقعد معانا عشان خاطري. لو انت بتحبيني ما تضغطيش عليا، سيبيني انا كويس. مش هسيبك. ايه رايك بقى؟ حسام لسه في ناس متعلقين في رقبتك ومحتاجينك، وانا اولهم. اصل انت مش اخويا الكبير وبس، ده انت ابويا اللي انا اتحرمت منه، وصاحبي اللي عرفته لا في مدرسه ولا في شارع ولا في نادي. انت اللي انا اتربيت على ايده وفتحت عيني وشفته وسندي وضهري في الدنيا دي، ولسه محتاجالك حياتي يا حسين وحياتي. تعالى اقعد مع ماما، وانا هسيب الدنيا كلها وهاجي اقعد معاك. وبيتك وجوزك دول اهم مننا كلنا دلوقتي يا شاهين. اتفضلي اتفضلي يا بنتي. دياب، الحمد لله على السلامة يا دياب. الله يسلمك. الله يسلمك. مش كنت تقول لي يا ابويا عشان اعمل حسابي؟ قلت اعملها لك مفاجأة. احلى مفاجأة في الدنيا كلها. اخد طاهر ووهدان ونطلع مشوار على البر. معاك حق يا كبير. وحشتك قوي قوي يعني انت برضو مصمم؟ عشان خاطري ما تضغطيش عليا وتوكلي على الله، سيبيني لوحدي. حاضر يا حسام، مش هضغط عليك وهسيبك لوحدك، بس لازم تبقى عارف ان احنا موجوعين عشانك قوي وتعبانين بسببك. طب اقعد انا معاك. بصي ايدك، ما توجعيش قلبي بقى وتوكلي على الله. شوف صاحبك. تعلم عليا، تعلم عليا يا معتز. ما عرفتش احميها وراحت من بين ايدي. كي يا حس، قدر الله ما شاء فعل يا اخي. لا اله الا الله، لا اله الا الله. ده انا ما صدقت لقيتها، وقلت ربنا بيعوضني على اللي فات. تقوم تنذبح، تتذبح قدام عينيا واقف مش عارف اعمل حاجه. انا اسف والله العظيم اسف. بس انت ما غلطتش يا حسين. لا، ما تقوليش ما غلطتش يا معتز.
قول لي اني غلطان وخايب معرفتش ادافع عن مراتي، او طلع طبنجتك وضربني طلقه وبعتني ليها. لو انا بجد صاحبك واخوك لازم تساعدنا معتز، لازم اخد طرسلمة ميري وملكي، لازم اقطع من لحمهم حتت.